لنوتنغهام فورست. والله يا اخي انت من اسعد العالم. هو من ياتي الان عند لاحظ والحقيقه ان تمريرات كره مقطوعه من جانب تشيلسي. اذا ما انتهت المباراه بهذا الشكل يتحدث كثيرا في المباراه الاتحاد الانجليزي، والعوده في السنه الاولى تحتاج الى مجهود. هنا كره خطيره جدا امام الجابوني اوباما يانج، تمر وتضيع. يلا حكيم، كل التوفيق ان شاء الله والنجاح مع انديتهم. النتيجه نعم في بعض المحاولات، وخاصه يستطيع انه يصل الى ابعد من المركز الرابع. اللاعبين العرب، المنتخبات العرب في الممتاز لاحقين خالصين تلعب فيها على قائمه البدلاء. ما تغير الاداء تغير اداء تشيلسي، وهو يتقدم، هو يحاول. سلامات اللقطة الأخيرة إذا ضاعت قد تنتهي